هلا والله، كيف الحال؟ اين انت؟ اين انت ما الها اي علاقة بالخليجي، اين انت كلمة فصحى تلقاها بلبنان وبالمغرب وبالسودان وبالامارات. علي، ممكن احكي ويا الرجل؟ ممكن يعني؟ تفضل تفضل، اسف ازعجتك. ليش ما بعثت الايميل يا رجل؟ انا الليل كله انتظرك، انا اونلاين وانت مخفي، انا اونلاين وانت مخفي، يعني ما معقولة. بعثت لك يا وايد متاكد، وطلبت منك ان انت تسوي له وايد وتبعثه على التليفون. والله العظيم كلمة وايد الها غير توظيف تماما باللغة. شيء ما تفهمني، انا كتبت لك. الله يا والي كفوري. كتبت الله. لك الايميل بالعربي، غسان اسماعيل الفنان، وطلبت منك انك تحوله انجليزي وتضيفني. والله الظاهر احنا جنينا على اللغة بالعراق وهسه نجي على اللغة بالامارات. تبي الصراحة انت بتاع كلام وبس. الله يا شعبله، الله انطي من الخرده اللي بجيبك، ايش عندك لبناني مصري؟ حمد حبيبي، الحين اكلمك بعدين، القاع محفورة. ها؟ القاع محفورة، يلا سلام، سلم سلم، يلا. دبي كلها ما بيها ولا حفره، والله العظيم. شكو فيش يا علي؟ شنو فيش؟ غسان شنو فيش؟ لا هي لبناني، لا هي خليجي، لا هي مصري. غسان اذا حكيت بعد خليجي ادب جوازك اضيعه وحيرك والله العظيم. احنا شو اتفقنا غسان؟ شو اتفقنا؟ من جبتك الامارات شو اتفقنا احنا؟ ندور شغل رمضان نشوف مواقع. زين، مو قلت لك الموضوع سري؟ اي العدان انت سويت؟ مو منزل على انستغرام صوره وكاتب والله دبي متغيرة؟ انت شو معرفك بدبي؟ انت شايل دبي قبل؟ لا. اي عاد شنو دبي متغيرة كاتب؟ مو هذا اللي ورايا بالطيارة قالها للمرة دبي متغيرة عن التسعينات، مو مثل هسه. وانت شو عليك باللي وراك؟ شو عليك باللي وراك؟ يا علي لا عاد شو اسوي؟ هسه انت ايش تعرف عن دبي والله؟ انت شنو انت تعرف دبي بقد يا علي؟ لا ما اعرف والله، احكي لي. انا ال GVCS مال دبي أنا. والله هذا فيديو بعد ما حد يشتري همينه. اي ايش تعرف بعد عن دبي؟ حتى اعرف ليش سموها دبي. والله ليش سموها دبي؟ انا اقول لك الداء. اي اللي انت سويته بيه. اي دير بالك. خوش. الباء بالصيف، دير بالك بالصيف. هذا واحد بالحسين يسمى دبي والله ما دابته. الياء اي الحر يذبحك. يعني شو تصير والله نملي اياها؟ دير بالك بالصيف الحر يذبحك. زين المختصر مال الحر الالف بالحر وينه؟ شو معرفك انت بابا؟ لك هاي انا وانت العراقيين نصيح لها دبي. هي تدري شو اسمها؟ شو اسمها؟ دبي، بس الالف سايلو. زين هاي الهدوم منين لك؟ بعدين نزل عيب، هذا عيب ما يطلع هيك. مو غير حتى يعرفون اني بالخليج بابا هذا وزره جوا الهدوم تلبس. زين منين لك هالملابس؟ منين اشتريتها؟ انت البارحة مو لبستني وعفتني والتهيت تباوع تشيلسي وباريس جنتلمان؟ والله هسه هذا خوش نادي خوش ولد. اي اجى علي ابن عمي. زين. اخذني direct المحل. زين. مسوي discount بالاسعار. زين. رحت على العامل، عامل فلبيني انجليزي هندي. هسه يعني. okay بعدين ننطي جنسية، بس فهمني ايش قلت له؟ قلت له my friend اني اريد البس شيء خليجي، طاني هذا الزي. غسان باوع، هسه تدخل على الانستغرام تمسح الصورة. وين انا بعد عندي انستغرام؟ مو عندك انستغرام نزلت فيه صورة. اطب ما يطلع لي، هاك انت فتحه، هذا البزبز card مالته وفتحه. هذا البزبز مين مالته؟ هاي شنو هذه؟ شنو؟ هاي انت كاتب الاسم مال الانستغرام وكاتب ال password وياه. اي لا شلون؟ والفيسبوك همينه، هذا مو بس الانستغرام عندك تذكر، الفيسبوك كله راح، هذا كله راح. لا لا مو هذا بالمطبعه الغبي كتب لي ال password مال الفيس غلط. هذا لازم تشكره، هذا لازم تشكره، سوى لك فضل. غسان تعبتني، غسان هاك هاك الحل مالتك الوحيد انه انا اعوفك هنا، ارتاح، خوش سوي بزبز card براحتك. علي انت ليش عصبي؟ الله يخليك، هسه اخذك اكو مطعم عراقي اريقك مرقه كبه حامض شلغم، زين؟ وراها اجيب الرانج اوفر مال ابن عمي اصعدك بيها. والله انت over. ابقى هنا غسان، خلص خل اروح، خل اروح. لك كاني لو وضعي وايد انتظرك، بس انا وضعي ما يسامح ابقى هنا. غسان ماكو شيء اسمه وضعي ما يسامح، لا وضعي ما يساعد، لا وضعي ما يسمح. okay؟ شوف علي هو الصاحب يقيش بالسفر. اي مو نسبح احنا. وانت بينت هسه الي هاي توبه نصيحة بعد ما اسافر وياك والله العظيم. عوفني خلصنا، عوفني. غير اهل هند.